السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف أنتم؟ الحمد لله أنا بخير. الآن أنا أخطب أمامكم عن نفسي. اسمي محمد أبو الصعيب. أنا تلميذ قديم. أنا تلميذ هذه المدرسة. اسم مدرسة جامعة إسلامية مدنية. مدرستنا نظيفة جدا. داري مدرونس أبي فلاح فقير. اسم أخي محمد راشد. أخي معلم كبير. أنا أحب مدرستي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.